لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. اسير نهار، زيدوا زيدوا، خرجوا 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 خرجوا، هربوا هربوا. اسيد، زيد هنا، زيد هنا، زيد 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 زيد، يلا يلا يلا، زيد زيد زيد، خرج خرج، يلا يلا، زيد زيد زيد. واش غتحيدوا عليا؟ واش غدوزوا لنا؟ دوزوا برا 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 برا، يلا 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 برا، يلا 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 يلا. فو يا دوز. والله الا المدرسة دايرة فينا خير. انت مالك جريتي على الدراري في هاد الصهد وغتضربهم السخانه؟ الا بغاو نوضوا الصداع نمشيو للزنقه. العقر العقر وخلي الدواء كيف الفاني الصباح. الله يستر. فين هي لبنى؟ جري على الزنقة حتى هي مع الدراري. فراش، عييت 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 بزاف بزاف هادشي، واو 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 واو، بزاف هادشي بزاف، عييت عييت. واه منين ما دزتي كتلقاي البراش طالعين الزنقة. J'en ai marre الوالده، j'en ai marre، j'en ai marre. يا marre. بنيتي، تاتي زايدة عليا. كلشي ولا ينقر عندك في هاد الدار. على اختي حنا ما بقيناش نلقاو عندك الراحة في هاد الخربه د الويل. شنو درنا دابا؟ فاش؟ كيفاش فاش؟ غادي نبقاو مربعين يدينا نستناو شي قدر ينزل عندنا من السماء؟ صبروا شوية. صبروا شوية، هادشي فاش حابنا؟ اش كيسحاب لك؟ واش هذاك الشيء اللي شديتي في حسابك على الرزق اللي عندي انا هو اللي غادي يفكنا المشاكل؟ الله يهديك يا بنت الناس، وديري انت واحد القضية، عطيني داك الشيء اللي جامعه غنزيدو على ذاك الرزيق اللي عندي وهنا قطعه البحر. هاد الموضوع هضرنا فيه شحال هادي. هاد كاع 10 كان ساعتين راه لا برد الله لا سخنت. علاش انا غادي نبقى خدامه معاك هكا؟ امان امان امان. نعم ماما. هاك هاك، سيري جيبي 10 خميره مع 90، بغيت نعجن سربيره مشى الحال. واخا ماما. راه تبقايش مجمعة الزنقة، سربي دغيا. احمد غدا يخرج ان شاء الله. احمد؟ فين احمد؟ كيفاش فين احمد؟ تنسيتي ولا؟ احمد شحال عندنا من احمد؟ احمد خويا. لقيتيني دابا كنباونسي بغا نسكنو. وسكنو في بيت سعاد. بيت سعاد لا. مسكنو بيت المش. وين لا بيت المش؟ والدري فين غادي يبدا يبات؟ يبات في البيت مع خواتاتو، مالو؟ مع خواتاتو؟ وين مالو باقي صغير. ملي نجي ندوي معاه انا باش يمشي يخدم ويجي يعاونني، باقي صغير داع الدري، وملي دابا بغيتو باش ينعس على خواتاتو، سير الله يتبعك البلا. لا دابا ما مسالياش. لا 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 لا، علاش؟ ضروري كاع، ضروري. لا عيقتي انت كاع. لا لا ماشي دابا. هاد الالبوم استثمار راب والمايك العدول، بغيت نفوت تجي الكويز وكلشي كان مهبول. 2016 اليوم جايبه معاها العنف، جهاز لي بي سي جهاز الدرس، والدفة الدفة ضربه اليوم علينا كيف ما الكاس. دراري تفرول في الهم ودراري. هذا عاد جاية صيفطناك تجيبي الخميره قعدتي عام. اري لي الصرف. اجي لا ماما 10 ريال. سيري راه عطيتك درهم، خليكم وخلي سخرتكم. وين الكحل؟ تيقولي لي هذاك عيني المش شتو كاع ما طرا في الدار هاد النهار. تي ملي نهضر معاك غير جاوبيني بعدا. تا اللي بوه تا اللي مطالع به، انا ما عندي ما نعرفو فين مشى. فخليه يبقى يدور او يتعزرق، ما بغى يخدم ما بغى يتعلم صنعه. انا راه ملي كنت قدو كنت كنعرف فين نمل. باينة كنت تحفين من كاع من نعيشو هاد الحالة هادي. خليصه داليا ردي البال معاك الدريه وسيري خلاها تاني ضيعه في الزناقي بحال المرة اللي فاتت. اويلي خوتي هما الفن فرط فيها. عسيري الله يسهل عليك. امين. تشتك اليوم خارجه بكري. هادي ما نقضي. شنو؟ اجي اجي بغيت. شنو؟ عندك شي تقرقيبه تندير؟ عاود ثاني شافوا الكلمة. شو الدار؟ portable واعر هذا صحيح، غيكون numérique ياك. وراه فيه l'appareil. oui والله دير شي pause بابك شي تصويره صاك جيتي واعر. دابا عثمان شحال يقدر يجيب دار هذا ماشي اشكال، ولكن حنايا كنخاونينو شحال ما بعناه باع. تمنى بشحال ما بعناه، منا لقينو. ماك دابا كتهزو تحط ماك تبيعو انت. خويا داكشي البيع والشراء ما عنديش معاه، غتكلف وصافي. ايوا صافي انا غنتكلف بيه هذا، وهذاك الجوان بوسمو موطو المواصل. طلق طلق. انت هو شاطر. العز هي. ما غاديش دير عقلك. مالي بنت لك مسطيه. شاكيرة شاكيرة شاكيرة. يا وختي كون صبرتي في خدمتك كاع ما يطرى لك هادشي. ويلي صاحبتي على نصبر نتنازل على كرامتي على قبل الخدمة وصافي على قل التماره. وزيدون هو اللي خاصو يجمع راسو ماشي انا. عندك تمشي تعطيه دوك الريالات اللي شديتي في حسابك وتجلسي على الضف. سيكون ما عندي عقل. عطيهم للوالد يخبيهم ليك. انت كتقلب على شي نتفه في هذا الليل. مالك صاحبتي مالك؟ بقى حد يضحك معاك؟ شتي داك خينا ديالك كيبان ليا ما منوش، غيدير لك كي دار الوالد للوالده، غيغرقك دراري ويجلس يتفرج. قالا دخلنا صاحبي خلينا ندخلوا. فين غادي؟ فين غادي؟ ندخل نتكانه. والله ما تدخل. علاش ما نعسش انا؟ واش ما نعسش؟ سير نعس فيك. احلى صاحبي خلينا ندخلوا نتكاو بلاد. وحلا صاحبي الباب. لا جابك الدري قالوا لي خرجتي. حلا صاحبي دخل نعس. كون كان مربيك يا عمي يدير بحال هاد الفعايل هادي. والمخطار واش ما نعسش؟ انا نعس في الزنقة انايا. هو ما خدامش ما نعسش. خدمة ما كاين لا خدمة لا والو تاني. يا الله شوفوا على هاد الخدمة هادي. خدم انت بعدا ولا على الولاد. وبقى كتنبح تما حتى الصباح. بنادم ديال والو. فين الناس دابا؟ انا فين؟ انا هنا تا انا متكيلك هنا ما عندي فين غادي. احل ولا ما تحلش؟ تكاوانا كاع. مختار عشت اخويا الله يرحم والديك في لما عاش الشيطان ودخل هذاك الدري. واش بغيتي يبقى يدور الليلة كلها مع الشماكريه وصحاب الفانيد كيشد لينا شي بليه غنوحلو فيها حنا. واقيلا هاد الليلة هادي غادي تخرجي تبعي لا زدتي شي كلمة. وانت يا سيد بالساقطه. الله وحق رب. شكون؟ وحلو انا جاي. هاني ما بغيناش. ها هو تاني دخل. ها هو دخل الدار صافي. ها هو دخل. دابا اش ندير انا؟ اش ندير؟ عيطت معاه ما بغى يقرا، ما بغى يخدم، ما بغى يتعلم صنعه، ما بغى يدير والو. مقابل غير الدراري والزناقي وما عارف انا اش كيدير. هاك صافي صافي صافي. انا باينة هو كيجلس معانا صافي. هيا اليوم دخلتي غير على وجه خالتك. اشنو زعما ما غتخرجش ليا من داري؟ خاصني نجيب لك الخوه دابا ولا؟ عندك شي وقيده؟ ها؟ كاينه الوالد، كاينه هي الوقيده. هي شعل لا شعل مزيانه كتكمل. اجي ولا حل حل ها ولا كيكمي حل. على سلامتك. الله يسلمك. الو، شكون معايا؟ نعم، كتابة الوزير. واخا، هي في خبار الندوة ديال غدا. واخا، في مقر الوزارة. شكرا، سلام. وانت مالك على تمارة؟ كون خليتي السعاد مع البنات والبيت حطاتيه لخوك. والله الا قالت لك الصحابة. اش عندك ما تقولي انت وياك؟ ياك حيت بغينا نعاونوك. يا لا لا العوين اللي غتعاونيني تشد عليا في امك تخليني ندير شغلي. اسمع بنتي، انت واختك غتسكنوا هنايا، وها الباب بداو تسدوا عليكم والمش يطلع للسكاليره. لا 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 با الله يخليك، شوف حنا نسكنوا في هاد الجاري فيها السده، والمش الا بغى يسكن ما يسكن. تعالوا لي يا ولدي تقولوا لي المش. تو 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 الله يخليكم سيروا الله يغصبكم. الله يرجينا. اجي اش بغيتي اختي؟ نوضي سيري vivre على برا كيما قهرتيني، خرجي. بشوية عليها صاحبي، بشوية عليها. يا على السلامة. عاد جاي ساعة هادي باش تجيب لي مسمار. ها مسمار، ها مسمار. سي هذا شنو مسمار ولا حتى شنو غادي نسمر حمار انايا؟ تسمر يا صاحبي الا باغي تسمر. اش comptable كاين؟ ها comptable كاين. بشوية بشوية بلا ترى تتم. ها قاد قاد هبوا شوية من عندك. يا مهاطه من هاكاك. يلا شد مزيان. شاد صاحبي سمر. شكرا نوال على وقفتك معايا. هذا واجب. ما تخيليش شحال فرحت ملي اسستي جريدة مستقلة انت وفؤاد. انا حسبوني معاكم، غير نحاول نساعد ايامات المعتقل وانا معاكم. خاصك تنسى ماشي تحاول، خصوصا ان الاوضاع اليوم تبدلات ماشي بحال قبل. مرحبا. زيد شكرا. غندير لك ال double السوار د الدار باش تبقى على راحتك. بلا ما تشطني راسك، انا غادي نمشي عند خويا وولادو. ما كاين حتى شطنه، ولكن اللي بغيتي ندير لك بعدا كويس ديال اتاي. واخا جلس. والله مدنا نهار كبير هذا اللي طلق الله فيه سراحك، ولكن حشومه عليك، كنتي تعلم انك كنا نمشيو نستقبلوك. ما بغيتش نشتمكم وصافي. حشومه عليك تقول بحال هاد الهضرة، مالك انت غريب هكاك كله ما تحشمش. والله الا مسكينه اليوم راه منكت الخدمة ومشات برجليها هي اللي تقدات لنا العشق. مسكينه. تعشى تعشى سي احمد، والله الا توحشناك. مرحبا بك. مالك شفتك حطيت؟ الله يخلف بركة شبعت. لا تعشى تعشى ونجيبو كويس ديال اتاي. ما كرهتش نرتاح شوية وصافي. مش نوض وري لعمك فين يحط راسو. شوية الحيوان. ايش من كان صاحب الخوله؟ يلا شوف صافي غير هادشي هذا شحال بعتيه؟ وانت ما بشحال بعتو انا هذاك الشيء جاك في فخك هو هذاك. واخا سيدي كنت سير بواحد. يلا سير. شحال هذا؟ صعيبة خصنا نتقلبوا على شي affaire مزيانه نطلعوا الصف ديال الصح تيكيت ونبعدوا من هاد الصداع كاع كامل. وهي نشوفوا مع داك خينا هشام غنجو. شي داك خينا بالرب الا عنده غير مع الضرابي الصحاح. واتاش من هشام غنجو شعيبه، واش عقلتي ملي تبعناه؟ تبعناه صدقنا مبهدلين مع المخزن بحال الكلاب اصاحبي. دبر راسك، انا قلت لك انت تعرف. صباح الخير. صباح الخير. كاين سي فؤاد؟ ما بقى له والو غادي يجي. تفضل la salle تسنى. شكرا. لا شكرا. سي فؤاد. استاذ احمد. السلامة. السلامة. مرحبا. نهار كبير هذا. مرحبا بك في مقر الجريدة. بس خصنا نتصبر الحبيب. مرحبا. تفضل انت. تبارك الله سي احمد، خذ راحتك. السنين ما غيرت فيك والو. شوية وصافي. شوف السي احمد، ما تهز حتى هم، حسب ال journal ديالك وكتب حريتك. الحرية ثمنها غالي، ولكن الوطن ثمنه اغلى. انت هو انت، ما تبدلتي والو. واش غنديرو؟ واحد احمد فاق ولا باقي؟ احمد راه والي خرج قبيلة، مشى يقلب على راسو على ما يدير. ماشي شحالته مسكين كي ولا داير. لا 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 تبدل والو. كيفاش ما تبدلش؟ هو ولا زرق وجهه نقص، والدريات باقي الناسات. والدريات راه تا هما خرجوا، مشاو قلبوا لا لقاو فين يتلاهاو في شي خدمة. قلبوا على فين يخدموا بحال الوزينات كلهم سدوا، راه هما اللي ما بقاتش عينيهم في الخدمة. وهذاك المش هو وترى ولدك تمالك ولا تيمولا وخلعوك، راه مسكين تا هو مشى يقلب على خدمة. الديرة بغيتو غير يدير النفس. زينب ردي واحد 400 غنمشي نلعب بهم شي نمرات، عرفتي لا تخلصوا راه نمشي حتى للرباط نشد الفلوس ونجي، او ندوبهم نعطيك 400 400. ولا خويا ما عنديش، عندي الفران كامل. تبغى نشرب عسري ديالك لو بغيتها. نوض نوضي ضربي عليا تما. هويلي على الجنس وختي. انت مالك اش قربك البنت خديجة؟ مصيبة. يا بركة ما تبقاي تبيبري، تخدمي شوية السلسلة. هكا. عمركم بهاركم ما غادي تخطبوا اللي عرفوا، عمرنا لو وصلنا ولا عمرنا نوصلوها، حيدوا الأمية من الدماغ نصلوها، حيدوا الدفة من النفس نصلوها، حيدوا منا يلي باغي ترجعوا. تبارك الله عليك الحادقه. هذا وين؟ عييت والله الا عييت، اللي كنسولو كيقول لي سيري حتى نعيطوا لك. وين ما لقيتيش خدمة؟ فين بقيتي دايرة حتى لدابا؟ مشيت للسيباغ نشوف واش جاني شي message. انت راك غير كتضيعي في الوقت. انا كنضيع في الوقت انا. هذا بعدا وشنو معاك شي معقول ولا غير الهضرة؟ انا اللي كيهمني من هذا الشيء هو نزهق لهيه، اما هو يدبر راسو. سيري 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 بدي دوك الحوايج وجي تعاونيني. انا لا نقسم دابا، نقسم ياك هانيه؟ قسم هانيه عيسى. ها واحد، ها جوج، صافي عثمان تنطلقوا من بعد. اجي يا صاحبي يا صاحبي، واش تعطيني 200 درهم واش انا صبانه؟ ياك المرة اللي فاتت بعتي ال portable عطيتيني اللي بغيتي، تحاسبت معاك الجم وصافي، هذا هو خو الحساب. وكنا وتاش من كنا ولا ندا ولا شوف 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 شوف، انا نهضر معاك بشوية. هاد 200 درهم خليها عندك، عطيني رزقي ولا خسر انا وياك دابا. عثمان ميك عثمان دابا هاك. وحتى دابا انا ما قلت لك والو، سير بري ليا غير على خدمة وسير باش تعاوني على خوتك. وانت خدمة فينا هي خدمة لقاتها خدمة. ودي عارفه بيعها وشريها، البيع والشراء راه ماشي عيب، ولا بغيتي تبقى مقابل ليا غير الدوران والمدازه مع الشماكريه. انت البيع والشراء خصو راس المال، انا ما عنديش، انا كتشوفها انت كتشوف ناشف والو. وانت سير غير البحر وتا عباد الله، غير هذاك بوزروق راه عايشه منه قمار رب العالمين. انت واحد القضية انت ما عارفاش، شي البحر الصداع والمشاكل، هادشي اللي كاين في البحر. واش كاين شي مشكل اكثر ما هادشي؟ ها هو بدا عاوتاني. شو والله ما كان غادي يخرج عليا وغادي يقتلني قدك انت وظهرك. اسمع، من اليوم كلمة واحدة غادي نقولها لك، غتبدا تجيب لي 30 درهم في النهار ولا ما تدخلش للدار صافي. واش انت غتبقى عاطيها غير النعاس والطريق عباد الله بعد مني؟ انت ماك اصاحبي مسطي ولا مالك؟ 30 درهم لا نجيبها لك انا الخونه ونجيبها لك، ما عنديش اصاحبي. وغير خرج عليا، خرج عليا، خرج عليا، الله يخليك بالخلا. تو على الويل. ثاني شو وقع؟ شو الصداع؟ والصداع كيتسمع من راس الدرب، اش كاين ثاني؟ والو، غير مع هذاك البرهوش هذاك غادي يقتلني وغادي يصالي معايا. المهم فيا قول لي اش كاين؟ مالك انت؟ من غير خدمة اليوم ثاني؟ لا غير جيتي بكري. لا عيانه شوية وصافي. ما يكون باس. اش كاين ثاني؟ قول لي وجدتي ديالك لما انا وصيتك عليها ولا لا؟ غدا حسبها في جيبك. عندك بعدا الكارو؟ منين راه جوج كارو كان عندي واقيلا طار بهم ذاك البرهوش. هكا شري باكية الكارو. شوفي اش كاين؟ عندك تنساي. وصافي راه هضرنا معاك. والكلمة راه هي الراجل. يلا. انت صحفي ياك؟ تخدم في التلفزيون؟ لا، كنكتب في الجريدة. عثمان، علاش خرجتي من القراية؟ كاينة ظروف أصاحبي. عندي واحد اللعيبة بغيت نقولها لك، أحسن حاجة دير هي تشري في حالك من هاد الدار. وعلاش؟ الله، أنا بعدا ما كرهتش نمشي لشي قنت بعيد. فين غتمشي؟ ماش شي بلاصة ما يعرفني فيها الثقة. واش اصاحبي بنادم ما كيدير والو، عطيها للتياسي والكحبة والولاد، وباغي كلشي يخدم ويدبر عليه. على من كتهضر؟ هذاك ميخي ديال خوك، انا ديما مهز انا وياه على قبل الهضرة. اش من هضرة؟ ما عرفتش اخوك، ضيع واحد الهضرة في شي شكل في الدار وفي الدم. تيقولوا ان خالتي سعاد هي اللي كتفوني على كل شيء. سير سير خليني نخدم، سير. تخدم؟ حاصل شي قوية تماك؟ شو؟ اسيدي ما عندي ما نسالك، من مناضل سياسي وليتي محلل اجتماعي. الحق بيني وبينك هذا المقال غادي يدير ضجه عند القراء وعند المسؤولين. بلا ما تبالغي عاوتاني انا والو. بالعكس، طرقتي المشاكل ديال المغرب باسلوب جديد وربطتي ما بينها وما بين انتشار الجريمة في البلاد. والانسان اللي بغى يعرف هموم الناس خصو ينطلق من داخله. دابا من وجهه نظرك المسؤولية ديال الجميع. بطبيعة الحال حنا دائما كنا كنحملوا الدولة بوحدها المسؤولية، ماشي معقولة. المسؤولية كيخص يتحملها المجتمع المدني، الاحزاب والافراد، جميع الاطراف، لانه بناء الوطن هو مسؤولية الجميع. عندك الحق، هادشي اللي خص يكون. قول. قلت لك دبرت على واحد الخدمة جديدة، بصح واحد المعمل ماشي بحال داك اللي كنت فيه، غير على قد الحال. عمركم سعود يا زعما غادي تولي تخدمي نهار وتجلسي 10 ايام. اخلع على الله وصافي. اندرو فكرتي داكشي اللي قلت لك؟ اش قلتي لي؟ نسيتي؟ فوقاش غادي تجي تهضر مع دارنا؟ اش غادي نقول لهم؟ كلهم داكشي اللي كيقولوا الناس ناوي معقول. انت يا بنت الناس راه اللي بغيتي تفكي من داركم باي طريقه. انا لا مشيت عندهم، ها اش غادي نقول لهم؟ سمحوا لنا الله يجازيكم بخير، ما عندناش فين نسكنوا. ها واش صحاب لك هذيك 4 دريال اللي عندك جامعه هي اللي غتفك لنا هذه المشاكل كاملة؟ ولا بقينا كنتسناو حتى نجمعوا الفلوس ولا حتى نمشيو لبرا وبقينا هنا. انا راه باغا ندير داري، باغا ندير ولادي، انت ما بقاش باين ليا فيك. واقيلا خصني نبقى نتسنى فيك عمري كله. وهي الا فهمتي راسك. عرفتي دابا صافي. شو انتوما؟ هات الفوق هاد شوية عليك. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة وضامة. وشدوا الراجل اللي يسخن. تجلس هاد عاودي. عايد عليا. وانت نعاودو الطرح كاع وما تخلص والو غير اجي. السلام عليكم. اهلا. مقصر باقي مقصر؟ لا غادي نمشي. حتى راه واحد الحوس منه ما كان. والله الا ديك النهار خرج علينا بواحد الكوارتين مسوقه. انا كنقول لي دير 11 في الراس، ناض هو داير 10. في العشية ما تعلق غير 11 14 7 3. هو دابا كون شديت انا هذاك الكوارطي مش كون راه دايرين شعبانه بشيخات. يلا يلا تدوزوا بخير. بارك الله عليك. علاش الله السلطة السلطة مليوحه. هاي يا حباب الله يعاوني يعاونكم. والسرابات مصباح شحال تقول لي راه مولاي عبد الله جالس مقصر مع راسه. هاي هاي جيت نمشي مش ايوا. يلا سويفو طلع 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 طلع. احسنت هي ولد الحرام، احسنتي. ها انت باقي صاحبي انت ما عنديش. راه داكشي واخا سلامة. هي داكشي اللي بلاتي يا صاحبي. ما كاينش بلاتي، راه داكشي اللي حيدا. اجا ولد الحرام، ها هو هرب. راه مختار. طلق مني يا احمد، طلق مني. سير فينك؟ شوف اللي ماني حرام عليا ويمشي تابغي يفك مني شي واحد على ما شركتو معاه. شوف اليوم غير ليلي هادية بغى يتقاد هو هذاك ما بغاش يتقاد يعطيني اتساع. هاجا ولد الحرام طلع عليا زيد. حل حل الباب، حل اللي غادي نرفع الباب. احمد انا ما بغاش يتفهم ليا علاش ما بغاش يمشي للبحر. اخو ما رب العالمين عايشه منه. وغير برد المختار، برد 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 وارتاح شوية، ارتاح مع راسك. المختار راه ماشي بهذه الطريقة كيربيو الناس ولادهم. هذا لا احمد اتقهرت. واش ما كاينش اللي يدخل عليك الطرطه ديالنا انا وزيدنا بالترعين. ولكن امهم هي اللي متصراهم، هي اللي ما كتحتارمنيش. كون كانت كتحتارمني ولاد الحرام كلهم كيحتارموني كلهم. البرهوش دار على عينيك لقيتو كيقمر ما بغاش يعطيني 600. سعاد ما تطفريش عندنا باش نكملوا واحد لتر. حتى كامل دربنا. الله يخليك معاك. يا الله. لا لا راه مولفه. نكملك. لا بلاش. لا غير سير سير، ملي توجد نجيب لك حتى البيت. اش كتكتب؟ شي خدمة وصافي. دوق لي القهوة شوفها كيف دايرة. ما عندي ما نقول. هي هذيك. الله يعطيك الصحة. فاش خدامه سعاد؟ ها؟ فاش كتخدمي؟ خدامه وصافي. المهم كنصور الطرف ديال الخبز باش نعيش انا وبنتي، او لا؟ سمعت انت اللي كتصرفي على المختار وولادو. حتى انت وما لا عيب ولا حرام. لبنى بابا فين هو؟ با سمح فيها من نهار طلقنا. او ما كيعطيك لا مصروف لا والو، كيتحملش معاك المسؤولية. والو كاين غا هو. ماشي انت اللي ولدتيها بوحدك. ويلي سي احمد ومنو عدد. فين الجم؟ انا اخويا من الصباح وانا كنصوت وهاد العافية لا بغات تشعل، دخان كاع حاضني في عيني. تسحب غير اجي وشعل العافية. داك الشيء خصو pratique اصاحبي. pratique تاع الوالد مسكين ملي كان قدي كان كيموت على هاد الشيء هذا. كان عقل ملي كنت صغير كان ديما كيجيبني معاه. شتي انت راه طفرتيه. ها وجهي قال لك بوزروك. اما البوزروك مالو؟ بوزروك بوزروك. منين بغيت تعطينا اتساع من هنا؟ ما كنبقاوش نلعبوا غير من الزنقة. سيروا الله يرزقكم وحمروا. هيا بقى صبرك النار حتى نهبط. لكن يوصل ما ينعس وما يخليك تنعس. هذاك عين المش فين هو؟ راه مشى للبحر لا جاب ليه الله شي رزق. بعدا مزيان عملي دار عقله. قول لي فاتحة عطاتك شي حاجة من الخدمة ولا والو؟ سعاد فاقت ولا باقي؟ ايه حلي غير فمك وجاوبيني، مالك؟ ملي ندوي معاك جاوبيني. شعيبة دير واحد القضية والله ما يفوتني هادشي كامل خويته من راسي. صافي مسوني مزيان هنايا والله. دابا دخلت عليك بالله، واش دابا هاد الوجه ديال بوزرو؟ ها قول هذا براسك، شتي هادشي اللي ضربو في شهر حنا نضربو في ضربه واحدة. اش من ضربه واحدة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شحال هذا بوزرو كاس؟ هذاك الشيء اللي عطيتي اش ماسخك الله، ها هو باقي مزيان جديد. جديد؟ جديد. شي ثمن زوين؟ ثمن مزيان، هذاك الشيء اللي عطيتي. الو السلام عليكم. وين سيدي الحاج؟ نعم سيدي الحاج. انا جاي في الطريق سيدي الحاج. ايه؟ واخا وي. يا بوزرو. 14 غرام فابور. جوج. راه السلامة. الله يسلمك. ولكن شفتك جاي طويل، ما جيتيش معاك حتى شوية ديال بوزروك. كلشي تباع الوالد، والله الا كلشي تباع. هي واقيلا ما جمعتيش بزاف. شوية وصافي، شي بركة وصافي. ايوا ما تبقاش واقف، دوز تجلس بعدا، ارتاح مع راسك. 14 11 بالغرام فابوري. شحال صورتي عندنا؟ وشي حاجة قليله الوالد، عرفتي السوق عيانه مهلوكه ميته. ولكن كاين واحد 30 درهم بعدا من داكشي اللي صورت، هاكا 20 درهم 10 درهم. مزيان الله يرضي عليك. انت بديتي كتعلم الصنعة، داك البحر وليدي راه كله فلوس. شتي غير بوزروك والله الا عايشين منه قومان قومان رب العالمين. انا غادي نلعب غير الفابوري. شوف نوض نوض سير غسل يدك ووجهك باش تتعشى وتمشي تنعس. البحر وليدي راه كيبغي الفياق بكري. قولي يا مينا، قولي اش بغيتي. هاد الايام تعيت ما نقلب على خدمة والو. وعلاش خرجتي من القراية؟ خرجت وصافي. قولي ما بغيتيش تقراي. وعلى هادو اللي قراو طفروه. واش بغيتي ديري؟ بغيت نمشي لاسبان. اسبانيا كاع؟ داكشي يا عمي علاش بغيتك تعاوني. الا عندك شوية فلوس سلفهم ليا. فلوس ما عنديش. ما عندكش ولا ما بغيتيش؟ ما عنديش، وهذا الموضوع نساه. وهاد la misère اللي حنا عايشين فيها نساها. اجي اش كديري تما؟ خرجي نعرض الله يوعدك. ياك ما هوساتك ما تدسروش عليك اسيدي احمد. لا راه قهروني، ما قهروني ومشاكلهم ما كتقاداش. سيدي احمد اسمح لي بزاف لانني كريت هذاك البيت ديالك بلا ما نتشاور معاك، ولكن راك عارف، راك كتشوف الحالة كي دايرة، الدراري كبروا والمصاريف كثرات والغلا. قلت انت ما كاينش نكري نتعاون به شوية على الزمان. كلشي ديالك ولد مهمتي. هي عندك عمرك ما تبقى تعطل في الليل حتى ذاك الوقت، راه الوقت خيابت. وشوف غير الزنقة عندنا هنايا راه ولات عامرة غير الشماكريه ووجوه الشر. قول لي سيدي احمد، ما نلقاش عندك واحد 200 تندير 200 درهم؟ عندي غير 100. الخير، انا غادي نمشي للقهوة عند الدراري كيتسناني، غادي نلعبو شي نوينرات. طيب ليا 10. حتىش من 10؟ 10 la favori، six les tocards. اش من six، اش من six؟ انت واش كتعرف الخيل ولا لا؟ 10 راه 25 مرة هو كيجري، خسر فيهم 3 المرات وغير كانوا جايبين ليه ما عرفوش، فهمتيني؟ والجوكر اللي كيلعب ليه شكون هو؟ ها؟ ما عرفتوش. ايوا راك مغيب. قيد. وهادشي غنلعبوه tiercé ولا quarté؟ خيت هذا ما كاينش معايا كاع. حتى غدا شنو هو؟ بحال شو؟ سير هادي ديال tiercé، هادي راه ديال اليوم. ها ال quarté ها هو. قيد 10 و18 سربي. ها 10 زيد. ها 18 و11 و11 هاكا و5. ها 5. ايوا دابا خاصنا غير شي tocard. شوف نزيدو داك 6 اللي قلتي تاتا. كحل هذا كحل. نزيدو 6. إيه نمشي نقطع دروك ولا تغدا الصباح؟ تعنو تقطع اخويا دابا الصباح راه كيكون زحام. ها رد الصرف. احمد ما بقاش الوقت، يلا معايا. ما تنساوش تاخذوا معكم المصور. طول على 2:10 راه كاين واحد المقال حول الشباب والمخدرات. صافي غادي تشوفوا التصاور اللي غادي يجوا معاه وتلونسيو على المونتاج. وغير شوفوا بعدا. صافي اللي غادي يخرج غدا غادي نقراو جميع. شنو الموضوع اللي تناولتي هاد المرة؟ ولا سير ما بغيتي حد يعرفه؟ ما تحرقيش المفاجأة حتى الغدا وتقراي على خاطرك. تكون مشيتي الحمام فلكتي حالتك وراه هنيتينا هنا تسير جي وصباح. حمام مشيتي لي تاتي ولا ريحتك كالقط. حك حك هنا كاين نواضرك سل هنا ها. شوية غتخلي الصابون العينية. انا يا رجل ما وصلك شي صابون. كبي كبي. تيقول لي شتا هذيك البروشه ديال بنتك ما بقات كتعطيني ثانيا. منين جاوها؟ منين جاوها؟ انا بغيت غير نعرف واش تي معايا ولا ضدي. وهاد الشهر هذا كاع شحال هي كاع خدمت فيه. سلايق البلا راه ما كاينش اللي منصر عليا ولاد الحرام ديك كثير كثير. لا سير لا مدسرة معاهم ولا مدسرة كتبتها. ما بدلتكش هاد التمارة زايد ما غسل لك تا شعكوكتك. فاتحة الله يرضي عليك يا بنيتي، لا عندك شي حاجة نعطيها لبوك. بغينا نجيبهم لي منين؟ واش ما كاينش خدمة كدير هاد الايامات؟ نخدم نهار نجلس 10 ايام. قلتها لي واش بغا عندي؟ الله يرضي عليك، لا عندك شي حاجة بنيتي بلا صداع، ما قادين بلا صداع. هاكا شدي 50 درهم هي اللي عندي، عطيها لي ولا ما بغاش رديها ليا. كتفوا على جنس. الله يرضي عليك يا بنيتي. هاكا شد، هي اللي عند الدريه 15 نهار انا قلعتها ليها. شنو هادشي اللي عطاك صافي؟ وقنع شو بغيتي؟ اشنو قنع؟ صافي هي من الصباح خارجه داخله للخدمة وش خدمة ما بينها. سيروا الله يغرق لكم الشقاق والله يتبعكم سلايق البلا. فو من كمارتك من خليقتك يعطيك مصيبة ان شاء الله. هذا شنو بغا؟ شنو بغا؟ نقطع من لحمي ونعطيه؟ انا راه عايز خدمة المعامل. واه حيت كون وانا كنتلاوح بين لما كلشي ما درتو ما عمرنا ردوا معاكم الريش. صافي يا بنيتي راه عابوك، اش بغيتي نديرو ليه؟ مالك مالك؟ عييت ولا ما عنديش الحق نعيا؟ راه انا بنادم، بارك عليا من خدمة الليل هذا لا. اختي خويتي عييتي وعيات بك، لا انت ولا انا معاك، ورجع في الله صافي. والله العظيم كل لقيت شي ولد الناس اللي يسترني ما نقول لا. هو ولد الناس اخويتي انت اللي درتي على راسك، كون قلبتي عليه شحال هذيك ولا لقيتيه. والله يدير لي فيها الخير. الله يدير. اسعد خويتي وجدتي فلوس الكرا؟ واش بحالك بحال راجلك ما كتفكروا غير في الفلوس؟ حلبوني راني بقرا. لا الله يا خوتي الله انا عاد بغيت معاك مالك تقلقتي. كديري تما؟ فين ما كنجي كنلقاك معلقه في ديك السده. كنقلب غير على واحد الشاكوش ما عرفت فين داروا ليا. او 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 يا اخوك انا تتهانيه درم ما تعرفش تقول perdona. هذاك راه واحد قليل التربية هذاك، ولكن la faute ماشي ديالو، ديال با اللي جابو سكنوا لنا هنايا. سكنوا لنا هنايا؟ عرفت غديري انت وياه غتخشاو ببعضياتكم وتقطعوا الزي. انا خدام انا غدا، فهمتي شنو خدام؟ 6 الصباح عاوتاني بوزوق. سير سير. شفتي شنو قلت لك؟ شفتي المقال ديالك شحال عجب القراء؟ والدليل على هذا هو الرسائل اللي كتوصلنا كل نهار le site ديالنا. لا ماشي حتى لهاد الدرجة كاع. ديما متواضع احمد. في وقت قصير قدرتي تحقق اكبر عدد المبيعات للجريده. زينب ولا زينب امان فاتحة، هادو فين مشاو يخلي لهم العش؟ وفينكم الله يعطيكم السمك. ويا فاطمة نتوما فين غير دايعين ومخليين الدار سايبه؟ وانت مالك كتغوت؟ راني مشيت نشرع هذوك الشطايط اللي جيتي مكرفس البارح. بارك عليا من ديك الهضرة. سيري وجدي لي واحد الكاس ديال القهوة راسي غيطردك. فين جيتيني في الغادية؟ وغادا نصاوب لك كاس ديال القطرة اللي قلتي. وبغيتو نحسك لك المصارن. ها هي الكوزينة، ها هي. سيري دابا جيبي لي غير فنيده تحت الراس. يلا. فنيده انت خليتي حتى باش نشريو الخرقة ونديري المرقه بيضاء بحال ديال مالين السبيطار. وامان وفنيده تعالي جيبي لكم فنيده مع السعديه. شوف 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 تبارك الله على دار شحال زوينة. اجي نشوفوا الكوزينة. ها انت الكوزينة تبارك الله. هذا هو اللي غادي نديرو بيت النعاس. وهذا ان شاء الله هو بيت الدراري. والله الا زوينة جواد. زوينة حتى 20 مليون راه زوينة. انت والله ما عرفتك شنو باغي. وانت راه انا اللي ما عرفتك اش بغيتي. والشيء المزيان اللي جيت معاك انا راه بغيت ندير لك خاطرك وصافي. مالك اخويا كتقلب غير على باش تصعب الله يستر. اسمع يا فاتحة نقول لك جوج كلمات. شاني ما خرجتش برا راه ما عندي ما ندير معاك والو. جواد جواد. فين شعيبه؟ احنا دابا اش قلت لها عثمان؟ تمشي معانا ولا لا؟ غنمشي معاك ما والو، غادي نتبعك بحال المرة اللي فاتت نوليو في مشاكل والصداع، هما خليني عليك في الثقة الله يرحمك الوالدين. عافاكني يا صاحبي راه ما غادي يطرا والو، راه كيف قال لينا حنا ما غنديرو حتى شي حاجة، راه هو اللي غيدير كلشي. شوف اش عيب، انا خويت راسي من هادشي كاع كامل، سمعتيني؟ من غير هادشي عمي صحافي كيكتب في هادشي اللي كنديرو حنا، غادي نولي مشوه معاه ونوليو في المشاكل والصداع بحال الكلاب اللهم بلاش. يعني انا مابقيتش باغي لا نتشوه لا والو، خليني عليك في الثقة الله يرحمك الوالدين. صاحبي راه ما كاين لا شوه لا والو، غير انت وليتي خواف وصافي. كاين شي جوان تما؟ حاصل واحد الجوان مزيان. غنحيدو من هاد الحومه ونمشي نضربها شي طاجه. الو وي، شكون؟ فاتحة. حتى نجي للدار ونهضروا. انت كتسنيني في الزنقة. عرفت صافي d'accord واخا. ياك لاباس؟ لا والو، غير بغيتك توقف معايا في واحد الموضوع. موضوع ديالاش؟ زعما الا تعرف شي حد يسلفني شي فلوس. فلوس؟ شحال خاصك؟ غير واحد 15 ولا 16 مليون. عمي انا راه بغيت ندير داري بوحدي، عيت في الصداعات والمشاكل في هذيك الدار. غير دير معايا مجهودك الله يسهل عليك. وين لقيت كاع شي واحد اللي يسلفك؟ اش من ضمانه غادي تعطيه؟ لا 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 لا، ما نقدر لا انا ولا غيري ندير معاك شي حاجة. وغير حاول، راك تقدر الا بغيت. فاتحة ما نقدرش. ما كتفكرش فيا، كنموت عليك. زعما وهذيك اللي كنتي معاها في la boîte؟ هذيك ماشي شي حاجة، ديك bricolage دايزه. حتى كلك عامر بريكولات، مرة بنت خالتك، مرة غديزه، مرة بنت جيران، امتى غتسالي؟ ما كاين والو، ما كاين والو. هو صافي انا كنبغيك، بصح ما تبقاش دير ليا هكا. لا ما نديرش والو. البنات خطي راسك منهم، راه كنبغيك. اسمع اسمع، اجي اصاحبي، واش دابا واش داك الشيء؟ دخلي الطوموبيل، دخلي، استنيني انا جاي. داك الشيء يا صاحبي. وانا شنو قلت؟ اسمع اسمع اسمع، الضربة راه شحال هادي وانا كنخطط ليها. انا عارف دوك التخطيطات ديال والو ديالك، وهادشي هو اللي مسكنك في الحبس. حتى خليه يكمل يا صاحبي. كمل. زيد زيد. المهم غادي تبقاو معايا على الخط، نهار نبغيكم راه غنعيط لكم، تفاهمنا؟ شوف كون هاني هالشي، نهار ما احتاجيتينا حنا موجودين. كاينه؟ تاو. مشينا لا. مازال. حتى انا طار عليا النعاس. قول لي ولفتي بعدا شوية هنا؟ شوية. وهي في الحقيقة ما كان ما يولف الواحد. ما عرفتش علاش كنرتاح ملي كنتكلم معاك. خذي راحتك. ياك ما كنديرونجيكش بعدا؟ لا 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 غير دوي. بصراحة انا كنفكر نخرج من هنا، بغيت نسكن بوحدي. قول لي يا سي حمد، انت ما باغيش تكون عندك دارك بوحدك؟ السلام عليكم. تي من كنخدم هاد الليلة؟ تصبح على خير السي حمد. وتبقى غير تكتب تتحب في عينيك. خدمتي هاد الايام في journal؟ شي صحابي داروا واحد journal جديد وكنتعاون معاهم. وعندك تاني نمشيو قولبوك وصيفطوك للحبس كالمره اللي فاتت. لا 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 ما بقاش داكشي اللي كتعرف، الوقت تغير. مزيان. و فيها شي تقرقيبه تاع الفلوس؟ ما يخص خير. سيدي احمد، شوف هو المهم انت دابا معروف، كتعرف الناس، كتعرف فين تدخل وتخرج، ما تشوفش ليا شي بليصه نخشي فيها داك المش يعاوني على الزمان. يكون خير. دارت واحد البركة بعدا عاون بها. بحال علمك الله، راحت الدخان ما عنديش. سير كمل كتبتك ما نشطنكش. ولا نقول لك كون مشيتي غير الناس ارتاح لك شوية، الدورة ولا جا علي. اختي فتيحه طلبك واحد الطليبه. الله يسمعنا خير. ما تسلفينيش شوية الفلوس نردهم لك. انا بعد عندي فلوس زعما داكشي اللي شديتي في حسابك، ياك بغيتي ديري الدار، غير نمشي لاسبان ونعاون اختي، ولا كاع صيفط لك الوراق الناضيين. واش عرفتي صحابات ال confection شحال كيصوروا تما؟ ويلي ويلي. بقاي تحلمي عليا نتيا، داك النهار غادي يخرج عليك، بقاي متبعة ويكذب وانت تيقيه. اما انت لا، وهداك اللي غيطبلك فيهم ما شتيش، شي لا طفرتيه معاه ها وجهي ها وجهك. وهداك عمك حتى هو طلبناه والو ناض. لينا راه ما عنديش. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير خويا واحد البلان الله يرضي عليك. حنا صحيبي ديك التويشه هذيك شوفوا شنو فيها. شعيب خينا منين دبرتي عليه؟ شتو بحال غادي يبقى يدير لي القوق في الراس. ما قال لك الحق اصاحبي، خصنا نحلو داكشي باش نعرفو شنو فيه تنوصلو للدار. حتى من دار ولا سيدي زكري. شوف اصاحبي، انا ما ديرليش انا والدو ولا شي لعبه، انا في شي شكل انايا، انا نبقى قانع عليك الا تعطيني رزقي دابا. راك غير كتضيع دابا الحجرة على والو. شوف هشام، خصنا نقسمو داكشي، داك الساعة كل واحد فينا يدبر راسو. ولا ما بغيتش؟ الا ما بغيتيش غنقص ليك هاد الوجيات. انت تنقص لي الوجه انت. انا نقص لك الوجيه باش والله تنخلي دار. انت عندك ما تخلي انت. والله اسكت الدراري، صافي عثمان. سي احمد، سي احمد. نعم لازم. اسمح لي يا خويا كون فايقتك من النعاس. لا ما كاين مشكل. عافاك الله يرحم والديك لما سير قلبي على داك الدري، راه يومين هو غابر عليه ملي جرى عليه بوه. راك عارفه السي احمد راه ما كانش اللي قلبي عليه من غيرك. واخا واحد الدقيقة. كوني هانيه. الله يرحم والديك. السي احمد ها شوف بعدا عند واحد الدري صاحبو راه غير هنا مورا الدرب يقولوا ليه بوشعيب. مورا هاد الدرب؟ ايه. صافي كوني هانيه. الله يرحم والديك اخويا، لا دراش مني كنتصور. عافاك كاين الاستاذ احمد؟ شكون انت بالسلامة والعافية اللي جاية تسولي لي على احمد؟ الا كاين قول لي هنا. هذه وحده جاية كتسول على الاستاذ احمد. يلا خرج بنيتي ودخلي بعدا شربي كوس ساعتين. لا بلا ما تكلفوا راسكم، ملي يجي عافاك قول له سولات فيك نوال. هادشي اللي بقى ناقصنا، ها العيالات يسولوا على احمد حتى للدار. انت ما كاينش عندك فين. دخلي. ما غاديش انايا، ما غاديش. الله يهديك يا عثمان، الله يهديك. الله يهديني ما والو، انا قلت لك هذيك الدار ما بقيتش غنرجع لها. واش غنقول لهم؟ اش غنقول لهم؟ ما عرفت. شوف انت اش غتقول لهم، قول لهم مات انتحر تلاح من شي لعيبة وقعت شي حاجة ما عرفتش. ولكن انا راه لقيتك. ما لقيتيني ما والو. وهذيك الوالدة مسكينه. اكيد الوالدة سيدي سكين. شو نقول لك واحد جوج كلمات انايا، انا ديك الدار ما بقيتش غنرجع لها، صافي قلتها لك فهمتيها؟ والله يعاونني يعاون. وتنوض ندخلوا للدار غادي نبقاو جالسين هنا. دابا يجي مالو فين مشى؟ واش دروك انا ملي غندخل للدار غيديني النعاس ونبقى مقرده، خليني مقرده هنا تيجي ولدي. ها هو جا. على وجهك الوالدة، ما والله ما نبقى نرجع على الدار. لا لا وليدي، لا لا وليدي ما تديش على باك، الله يرضى عليك. انا اللي سمح لك. عرفتي اش من هي؟ انا ما عرفت، انا ما عرفت الوالدة الفرع. لا وليدي زيد غادي. يا اخوي قوم عني كاع، توحشتيه راجع لك من الموتين. تهنيني احمد، انت راك ما اخبارك ولا عاد خرجت من الحبس. وشوف المرأة فرحانة بيه، تقول جاب لها الميداليه تاعت بطولة العالم. والله سيدي كون كانت على وجهي انا حتى نخلي بوه يبقى يتشمكر الزبك عطيتيها. الله يلعن الخمسة اخوك. حي. السي احمد، الله يثبتنا على الشهادة. راه جا سولت عليك واحد المراة سميتها نوال. نوال؟ نوال. هو اللي جالس. الو. لا لا معليش مازال ما نعست. دابا اللي عطلع عطاه المقال راه تطبع. فؤاد معلوم يتقلق، وبيني وبينك راه ما درتي فيها ما يتصلح. انت غابر النهار كله، كنت على الاقل تتصل. واخ معليش، يلا بسلام. علاش كتبكي الشفاء؟ علاش كتبكي؟ سدي هزي صاكك، هزي صاكك، هزي صاكك. الميمون انت اللي مصبراني على الدوي اللي انا عايشه فيه. واش انت ما كتسمعيش؟ اختك راه منوضه لنا كسره. واش غتسكتي ولا لا؟ راه والله ما سكتي. كره مع الدريه. الدريه؟ راه زيدي قدامي. ما موالفاش ليها الهضرة. دابا علاش كدمي؟ كيفاش مع الدريه؟ دوي. علاش كتبكي الشفاء؟ علاش؟ سدي فمك وسكتي. تقول لي انت مالاش بحال مغير هاد الجماد مالاش عندها. ديري عندهم هنايا، اش غتبقاي ديري عندهم في الخلص والويل؟ راه حاطه عينها على حمد. حمد؟ ما كاينش اللي مطيع عليا الدرب قدك. وجا الويل. اجي لهنا، اجي اجي لهنا. فين الصنبار؟ هاك خويا. لا كتدفعي، اش كتدفعي؟ اش غتبقى ديري عندهم هنايا؟ زيد قدامي. تعالي معايا الويل والتحرميات عندهم، الله يغرق لكم الشقف وياهم. جلس ناقص. خرجي برا. وجه الويل. تيدي مالها؟ راه كرات بوحدها. وكانت غتقولها لنا، علاش بغينا ليها؟ حنا غنبقاو شادينا تبقى ساكنة عندنا هنا بزاز ولا؟ ما جاوبتينيش. مالك؟ فاش كتفكر؟ في بزاف الامور. خرجت من الحبس ودخلت الحبس كبر منه. الا ما سكنتيش بوحدك راه ما غدير حتى حاجة في حياتك. راك عارفه كل شيء، ما نقدرش. خويا مختار هو اللي كبرني ورباني وقراني، باع على قبلي بوزروق وباع على قبلي الكبال، ما نقدرش نتخلى عليه. لا بدا ما غنلقاو شي حل. كاين عثمان؟ ناعس. الله يحفظك لما تكلميه. عثمان، عثمان، ما كتجاوبي مالك؟ خرج كلم بوشعيب. طفو على الجنس. فين غادية؟ شفتك خارجه بكري هاد الصباح. غادي نقلب على خدمة، حسابك بحالك عطيها الدور الزناقي. كيفاش شدوه؟ راه شدوه وكيوالو يبغي يجرنا معاه. طبعا حنا جديين، حنا سامحنا بديك l'affaire كاع كلها من غير التسخسيخ. راه واخا ما دينا والو راه يبغي يجرنا معاه، هذاك راه مكراه. من الاول وانا كنقول لك اشعيبه هذاك خوينا ما عندنا ما نديرو به. انت مالك دابا صاحبي؟ مالك خايف؟ انت راه بخير ما كيعرفكش. راه المشكلة هي ديالي انا. هذاك الشيء باغي نخوي شوية ال secteur حتى تبرد القضية وعاد نبان. فين باغي تمشي؟ غنمشي للعروبيه، دار جدي تما ما كيعرفني حتى شي حد. ونقول لك واحد الحاجة عثمان، دير عقلك قبل ما تصورت في شي حاجة وتصدق واحد. لا لا نتحركوا من هنا. يلا المختار وتتعالى راني وجدت الفطور قبيلة. حيدي عليا. منين جاني؟ كتاب؟ لا، قرايتك الزينة. وامين انا راه خوتي تسير ديري الصداع الصباح. كنقلب على واحد الشاكوش. الشاكوش حطاه تيتم. هذاك الدري غادي يبقى مزاحم مع الدري في بيت الصباح ولا. وقال يا اختي فين بغيتي نمشي؟ وعلاه هو بيت سعاد اخا؟ لا. وعلاه؟ راه خاصها تجي تهز حوايجها اللي باقيين تما وتكمل ليا فلوس الشهر اللي مات. اش ولا تنادم معاها الحال وغاد تعاود ترجع. ها فين غادا؟ غادا للحمام. واجب بعدا دير معاك اخواتاتك. لا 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 لا، دايرة مع واحد صاحبتي غندوز عندها. تعطلت. صاحبتك ولا لك من خواتاتك؟ صباح الله جلس الناقص. اشياء راني معاك كنهضر، مالك غادي الزربانه؟ تعطلت، ماشي ظلام عليا الحال. والفلوس اللي عندك باقين ولا ما بقى والو؟ انت شنو ما كنتلاقى معاك ولا تهضر معايا على الفلوس؟ شوف لي مالك دورتي وجهك، ياك ما داكشي اللي في راسي وفاش كتفكر. بغيتي تعرفي فاش كنفكر؟ ها؟ بغيتي تعرفي فاش كنفكر؟ انا بغيت نمشي لبرا، بغيت ندير فلوس، بغيت نترفع. ولا ما مشيتيش؟ الا ما مشيتش راني ما نقدر ندير معاك والو. ايوا سيدي اللي ما غادي تقدر دير معايا والو، الله يعاوني ويعاونك. واش يا راه معاك كنهضر. اجي اجي انا كنهضر معاك. طلق مني. قلت لك وقفي. شوف ما بقى بيني وبينك والو. بينك وبين هذا انت، بينك وبينها. ماشي شغلك انت. زيدي زيدي ميخي، والله راه بقات فيك ميخي بالله. خلي معاك والو الخامي. زيدي شتوها شوينا شوينا كله يستخدم اخبار. يا عجبك باش تشكو كدير كدير شتوها. اجي كل يوم تدور راجل في الدار، الا كنتي تدور راجل راني 600 ريال. ما عندي 600 لا والو. ماشي شنو كدير يا صاحبي؟ وما شغلكش كتوردهم وربيهم. تخرج عليا سيدي، خرج عليا، خرج عليا. الله يخليك. شتي شتي سير شتي شنو دار؟ شتي سير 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 عليا. اويلي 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 اويلي، انا بنت الحرام. اويلي انا بنت الحرام، داتهم فلوسي، فلوسي يا عباد الله، فلوسي يا عباد الله. يا شنو فلوسك؟ يا شنو فلوس؟ فلوسي يا با، مالي جاتني امي. وشحال هاد الفلوس؟ شحال؟ 1000 2000 شحال؟ اش من 1000؟ والملايين الملايين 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 الملايين. كيف نجاو كده؟ حيلي 30 سنة عرقك زامي. حيلي عندك الفلوس، عندك الفلوس ومخبيهم عليا، وانا جالس كنموت انت في الروطه انا وخوتك. انا بنت الحرام. تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.